سلام سلام، كي راكم البنات؟ ça va؟ لاباس؟ راني في شحال ما درتش فيديو. اليوم درت لكم فيديو من العاصمه. راني عند اختي ودرنا كباب العاصمي، قلت نصور معكم فيديو. درت فيديو تلقائي، ان شاء الله ينال اعجابكم، ونبدو على بركة الله. هيا روحي يا لاله، قولي لي الكباب تاعكم شنو ديروا فيه؟ الفلفل الكحل، الملح، قرفه، سكنجبير، شوية كركم تطلق شوية برك، والمعدنوس، وبصله كبيرة، والطراف تاع اللحم، نقول بنا برك. هذا كباب عاصمي، انا jamais درته في وهران، راني نشوف فيهم بعد نسيه في وهران. هنا تنقي البطاطا خشينه وتقليها، من بعد تزيديها مع المرقه مع الاخر، مع التالي تزيديها في هنا تمرقي ما تكثريش، تغطي تجي تغطي غير دوك الطرف تاع اللحم. هذا ما كان. شفتو؟ c'est bon، هذا ما كان. ودروك تغلقي عليها، نغلق عليها حتى يطيب اللحم. هذه كيسموها شكشوكه، حار وطوماطيش. حار وطوماطيش. اللي يحب ينحي هذا الزريعه ينحيها، انا ندير كلش على جهة. ما شفتوا اليوم ماشي انا اللي نطيب اختي، راني في العاصمة ندوق شوية اطباق عاصميه. من بعد هذه هكا ديري فيها الحار، ثوم والحار، ثوم والحار، زيت زيتون على هكا. زيت زيتون مع التالي، مع الاخر. ما تقليش بالزيت، si ديري شوية زيت بصح الكثرة زيت زيتون مع الخبز كتجي حارة بزاف. وديري غير الملح، ما ديريش les épices ملح، وتقوي النار. هي l'astuce تاعها لازم تقوي لها النار، فهمتيني؟ كون ما تقوي لهاش النار تجي شوية ميها بزاف الماء. هيا نكملوا نقو طوماطيس، ما نقولهم الطوماطيش، طوماطيش، طوماطيش، ومن بعد نعاودو نولو نشوفوا الحار كي نزيده. هنا زدتي الحار، هكا درت الحار، وهذا الحار شوفي congelé. هذا الحار انا ماشي قريته ولا شويته. الحار هذا جو حبه حار، الحار ديري واش راكي حابة، نقية normal عادي، ومن بعد تكرحيه في الروبو وديريه في المقله، ديروا شوية زيت وجو حمصية هكا غير شوية، غير ينشف من الماء نحيه يولي هكذا. صح، فهمتي؟ يولي هكا، ومن بعد ديري له صافي، ما شويتيه ما والو، ما والو، ما تقطيش كامل راسك في الروبو، ارحي وديريه حمصية شوية برك في الزيت وخبيه في ال congélateur، كي نسحق نجبد هكذا. هذه هي. هيا c'est bon هكا خير. انا لا، حنا عندي هنا في وهران نديروه نشويه، ومن بعد نقطعه ونديره في ال congélateur. صحيح صعب عليك شوية الامور. هو قلنا وحده بصح سهل لك شوية. معناتها واحد كيكون نزرو كيما هكا، انا درنا الطوماطيش ديري غير فوق الحار واجد، ما تقعديش تشوي فهمتيني؟ السخانه كيما تقولوا نتوما الحمان، حنا عندنا الحمان، الحمان. اييه بالك هكا سلكي برك. و la cocotte تاع الكباب راه يطيب، ودوك تشرب من الماء صافي، خلوها حتى كي تنشف كاع، وديري الثوم والملح، وزدنا الحار، هذا ما كان. ومن بعد كي تنشف كاع ديري زيت الزيتون، زيت الزيتون. c'est bon، حنا نخلو هذه طيب، البطاطا تنقلى، الكباب راه يطيب، ومن بعد نشوفوا المراحل الاخرين. شوفي كيما هكا، شوفي نشفت، ديري هكا، ديري كلي طريق. شوف نشفت هنا تحبسيه. c'est bon، كي تلزو هكا شوفي هنا تبان لك فيها الماء، بصح ديري هكا هاي ناشفة. صاي كي تلزي تشوفي ما كاينش الماء بزاف تحبسي طريق، تحبسيه. دوكا هكا نطفوها، ومن بعد كي طفيها ديري زيت زيتون، زيت زيتون حتى كي تحطيها في الطبسي ديري زيت زيتون ولا في المقله كيما تحبي، بيتي في المقله حبيتي كيما تحبي. c'est bon، دوكا انا وجدنا البيض. هنا الكباب ها ولا كي يبدا يغلي، هاي درت البيض، دوكي ندير البطاطا وندير البيض ومن بعد نكملو. هنا راهي تقلع في اللحم باش دير البطاطا ومن بعد دير البيض بالمعدنوس. la sauce ماشي بزاف، la sauce ماشي زعما مرقه كيما نديروها حنا في وهران بزاف، شوية لا شوية. بعد هذه يشربها البيض. شربها البطاطا déjà تشرب. كاين يديروها في الكوشة، خطره الجاية نزيدو نديرو تاع الكوشة. كيما هنا اللحم c'est pas obligé زعما ديرو تاع الخروف ولا الدجاج، اللي ما عندهش ينجم يدير غير بال jambon. C'est pas obligé يكون كاين اللحم. هنا البطاطا اللي قليناها هاي هاكي، هنا دارت البطاطا حارة شوية، حارة قرزيه راه يحرق فيا. خلاص هذا غير طفيه، c'est bon c'est bon. هادي هنا صاي طفينا عليها. شوفوا كيفاش تجي هكا، هاي دوك تشرب هكذا، تخليها شوية تشرب وديري من بعد شوية برك، تغلي غليه برك هكذا برك، ما تدخلوهاش بزاف هكذا برك. هكذا تكبر البيض هكذا. دوك نزيدو المعدنوس، وما تحبوا ديروا القارص ديروا القارص ولا. هنا غادي تزيد المعدنوس مقطع من الفوق. انا المعدنوس في congélateur، هاي يقعد هو شوف. دوك يذوب صافي. دروك غادي نخلوها قد لي تغلي le temps اللي البيض يطيب. هذا ما كان غطيها، هذا ما كان. من بعد كي تسربي تبغي تعصري عليها الليم عصري عليها الليم، حبيتي دوك تعصري عليها كيما تحبي. صافي تبغوا تعصروا الليم mais راهي هكا في la cocotte، ولا حتى كي تقلعوها تسربوا في الطباسه. شوفي المرقه كل واحد يدير. بان لك ماشي بزاف، صح؟ شوفي المرقه. تعطيك تشربها البطاطا والبيض. تشربها. هذا ما كان. انا غادي نغطوا عليها ونخلوها تنشف، ومن بعد نشوفوها في صحن التقديم. هنا هذا الكباب طاب، الحار طاب. هنا غادي نقلو الحوت ومن بعد تشوفوا في طاولة التقديم. هنا ça y est c'est bon راهي طابت، حتى المرقه نقصت ما كانش presque كاع. هكا دوك نسربوها ونشوفوا كلشي في الطبق التقديم. هنا c'est bon، ها الكباب تاعنا طاب والحار، وهنا الحوت هاي طابلتنا. فطور عاصمي، فطور عاصمي 100%. مع البلاصة اللي رانا فيها هنا على البحر. هنا حاجة بلاصة كيسموها صراحة، رانا في la Pointe. كيفي الحوت frais الله يبارك. هكا شهيناكم في الجنة، وان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال الاعجاب تاعكم. دعمونا بال like partage. سلام.